تقل دم امك. ما احبوش الواد ده. لا ما هم خزن كتير ومتفرقين والارض بتتكسر ودي بقى المتعة في الموضوع. تسكو بس يا نهار ازرق. ايمن هات لحقي بالقمر من عينيا. يا نهار ازرق. هلو واحد اهو واحد اهو يلا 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 دل سيبوه اسكت ذكري ردها فيها ردها فيها ازاي يا استاذ ازاي عملت ازاي هو اللي يعني حد يدفع السلام عليك بتاع ومين اللي هو هذا خذ صورة ايه ده بجد بص فين ده اهو اهو بص اهو بص اهو اهو الديفيوزر الو ماونت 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 بص يا كلب على البتاع ماونت وقع اللي حيطه دي حد يقفلها عايش انا خلصت انت مفيش منك ولا منفعة ولا الفرص ولا اي ارض يا كلب عندهم يا كلب بسرعة احرق جد احرق فاوت نفسك يا ابن الهبلة يا ابن الهبلة يا زيني يا عيني ده اتصدم مش الله بلا لا حطوها نكون ايه بقى؟ ما اديله في راسه ما اكيد هيقتلك يعني مش مش هيصبح عليك يلا هرزرق يلا اكلته صعد خنبوره قول له لعن امك لعن امك غبي غبي خنزير غبي خنزير خنزير عارف يا اسطى بفكرني من لا تراجع ولا استسلام خنزير والله خنزير فوق الخنزير فوق الخنزير ايوه شغال ضرب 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 كده الحزم كسل يحط كده بولس يمينك يمينك الموت الموت ناو مين اللي تقول له قول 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 الموت قول قول انت بتقول ايه بقول لك قول الموت انا هيبقى اخش بالفتحه دي يا دي عمل بقى يا نهار اسود يا نهار اسود يا نهار اسود اخدها انت زي ما متش انت زي ما متش انت زي لسه ما متش